سلامتنا كاب ساتلايت تلفزيون إريسات يبصعكم كبرات سمعتنا نلومي قدام 22 حدار زدنا لكم زيناتات النهو فلماجن أرستاتو إرترا سلف بالتقلنا إثيوبيا أفدق بحر نمركب تراي زي كونه ناسنت إرترا نمت امزازون يتعال كمزلو خسيسا مزقبا حدشت إثيوبياويانن إرتراويانن حتت عقبا دو كبل نزقبرا وسانة منقست كينيا لعلواي بيت فرد كينيا عقيتوو دبوب سودان كابتن حيلتات قلتوف دقف حقز زقبرا هاقرات حانت مخوانا تقليتو ميتن سوسان حموشتن سلاماويان سدتنياتات كاب ليبيانا وهاقروم تمليسوم كينيا ودب زي بلن هاقرات تبتصحنت أفدق بحر غهلوان كمتدقف أفليتا ترامب أب مينوسوتا نزركبو سدتنياتات زوها بزنبرا حقاوي حلوة كقارص مخانو قليتو منستر زينا إرترا يمانا قبل مسكال بعسرة حدار أكلتشان عسرة حموشتن أب إكس أبزس فرو صحوف سبسلطان جزاء سلف بالتقلنا إثيوبيا أفدق بحر نمركب تراي زي كونه ناس النت إرترا نمت امزازون يتعلو خمزلو كسيسو منستر يمانة أوشت إزيز حالة خلت عامتات إن الأولويات إرترا أب حدقاز أوتو بوليسيتات بمقتل نتدرو تبلاشي زلو قرن أفريقيا نمرقا أب حدقاز أوتو سعرتات زكايد زلو سلف بالتقلنا إثيوبيا خمزخونة موجيتو أتي قدم شوعات عامة أكلتشحن عسرت شمونتن بمرحله هجرة في إسياس أفورقن قدماء منستر أبي أحمد أبس مراز تختم بعد حموش تنت بتسلم مع سلام نتي أب مانغو خلتين هاجرات سنحة مسحاب بوقعي دو كبل الأولنتن جزءات واحد نت كخبر والسنة دو بملؤ تكبر زباوي سلام متحققازن لمعاتن كدنفع كمون حلف تتابعوتات مجباتن كقطع زعلمه خمزنا برا أتو يمانه كابتي وعل نقل نتبتات كي تقاسه بمسقار كبر فتينو يخون مبر منقستي إثيوبيا بزختلو زلو ناي مقبات بوليسيتات زباوي مرققان متحببارن يداخم كم زلو زحبر أتو يمانه منقستي إثيوبيا قابل علي إرترا وفرن مكياد بمنقد مراخبي مع خناتو هاقراوي من لعالي قبر كم زلو كسيسو مفتحي نايتي تفتيرو زلو تسقم دما أهقلاو حقي قزعتا وحدنتن الأولاونتن أم مخبار استمسرت أكايدا مختال مخانو أسميرو إرترا زواوي مرققان مفتارة وفاينت كم زلوا بمحبار كآسة بسلطان إثيوبيا كابقوي مع الكسار محاز كم زبهال نخونات زتوختوخ مقلت إتاتو من ترخاتاتو من دوا بيلوم نابت سممع بمملاس بسناي امنت أنيعم كواسو تلابيو العلواي بيت فردي كينيا نتمن قستي تهاجر أبو ورح حملة فلتشان إسرائيل حموشتن حدشتي إثيوبياويان إرتراويان حتى تعوبا ممزقا بدو كبل زوسلو السنة نوشتاون أهقراون حقاون قديتاتاتن نمثل حتى تعوبا زتحسيو بمبال نجيزيو دو كم زبلو بي بي سي أبناي تمالي إسرائيل حدا حدار زينو حابيرو أتي بيت فردي قجلتات تطابقتي سبعو مسالاتن تكالات حقن اتمن قستي زوسلو سقومتي كاب كلتين هاقرات نزمتو حتى تعوبا زقود إنن حدقا داقم مملاس زكال عنيو كبلو نزقربو طرعان دهر مسمعيو نزو سانزي وسيدو زلو أتي العلواي بيت فردي أبزها بوسانة أتي من قستي زوجو اقدا نتي نعقبا زملكت حقاوي قرص كيميا زتقررن اتهاقر بمسارات أهقراوي حق سدتنياتات كتحلون زلوا قديتاتات وعلاتن بروتوكولاتن زتحس مخانو قليتو أتي وسانة كالوت حتى تعقبا بنبور من مزقابهم أبزقط لولو زلوا اوان زيقاتات إثيوبيان إرتران نبينهم كمزقابو من خلخال أدلو مفتسان مخانو أسميرو أتي أب ورها حملة زوج ممرحي أب تهاجر نايت تاس كفتاتن من محدراوي تجمعاتن كم زترأي بمتقاس تكالات إميجريشن سدتنياتن مسرح مزجبا خاب كلتين هاجر الزمت وحدثت سبات دو كبلويو عزيزونيرو أنت خونه جلتات تطابقتي سبعة مسلات توم حتى تعقبا أب هاجرهم كابزلو قتشت بوليتيكاون قطباون قلولاوكم أول وتهدراوي أقلقلوت هاديمهم زوجو سبات مليس كان أب عدهم كملسو مقبر أب حدا جاز أتو مخانو بتري بمقوامهم أتي بيت فردي نتسقوم تخوق أرز أو وسينو الله النازي سعيبو دما مزقبان مسرحين حطوتات عقبا إثيوبياويان إرتراويان داقمايك جمر تسبيت يقبر جواب السودان نتي مس سراوي السودان كواقعت صنحة حيلتات قلطوف دقة حجز كتقبر مصنحة أب جنيفا وانا بيت صحفة زلو الناطع سيفيلاوي محبر عالماوي تبقصو أنصار استود بقبن بعسرة حدار كلتشان عسرة حموشتن كسي أغربو
أبتي بيت محبر تزرقها أبصاب نحيلتات هتوص دقف ببزحي حجز كقربات صنها هاجرات تشاد مبرقاوي ليبيان حبرات إمارات عرب مخانا نكوا انترنت سنة دبوب السودان كينيا أوغندا ريبابليك ما أخلي أفريقيا نون لوجستيكاوي قربات قربا من بارن أكاليعو أبصاب وسيخو دبوب السودان ما أخل نتفتات مسقال ورق حيلتات قلطوف دقف كوينا مهلاوا يحبر أب ورح مقابيت كلتا شحن إسران 4 تراي أما 8 كيلوغرام ورقي بحيلتات هصوص دقف ناب دبوب السودان توقعيزو قاتلو دما ناب إمارات عرب كم زمرحة أبصاب يملكت أب زحالة ورحي أب دبوب السودان استمزقبا نفرتي أب كتمانيا لاخ علبان قربنا حيلتات هصوص دقف كوردان ترائين من بارن يقلت أب ليبيا تعاصيم زيصلحو 265 سمالاويان سدتنياتات بحاجز عالم لخت كار سدتنياتات أوروبا وحبرتن بسلام نبهاجرهم كم استملسوا هيران أونلاين لوم 20 كلت الحدار حبيرو النازنا يلوم حويسكا أوش تزعمت بتمساسل من قدنا بهاجرهم نايز استملسوا سمالاويان سدتنياتات قصري لعلي حموش تميتن حمسان بتحلو أزوم تملستي سدتنياتات 27 تحتي علم هتأناس دركبوهم مبزحتهم تحت 25 عامت علميهم من إسيات مخالهم تفليتو ايجنسي سدتنياتات حبرات هاجرات أب ليبيا بأساقرتي لكسب مزمزان قهستن كم زقات أمهم كابتهم سدتنياتات بزلخبو مسكرنات حبيرو منستر قديات وطاي كينيا موساليا مودافادي نأهجراوي وعلاتن شارتر أفريقيا وحبرتن بمتقاس اتهاجر ودب زي بلن كم أوغندا رواندا بروندي دبوب سودان زبلا جروا بالتهاجرات أفدق بعد خلق باخم اتدقف مقلاطو BBC أبناء تمالي 21 حدار أبو قليتو مودافادي نمعكنا زينا أبزهابو مقلتي نتي كينيا مس أوغندا وتهدرا وطري خمزلو أزقلت أبصابات بمنصاق كينيا أب بحراو قجتك توافر حساب يبلان بوليسنا دما بديبلوماسين أهقراو حقن زمرحيو إلو ودبات كينيا بفلاي دما منباسا نزباوي نقدن قطباوي معبالن أقداسي مخانم زقلت مودافادي نحبراوي سبقاون استراتيجيكاون علاماتات كقلقلو جلوات مخانم حبيرو منستر نززقلت بريزيدنت أوغندا يوري موسوفني بزعبا مبلصح جماجم بحري بزملكت زهابوري توسعيبو الزباو سكفتا النعبي أبزغللو زل أوانيو مودافادي بتوسخي كينيا أبتزوبا بآخرت حيلتا زرأيو سقعتات ستان مقوتتر نابوتا دلاوت رخياتوت أهقراون زباون حقتاتن قديتاتاتن تختلا خمت سرح الرقاقيتو بريزيدنت دونالد ترامب أبتا زعابي محبرسب صومال زلوا خفل هاجر مينيسوتا نزنبرو صومالوين سدتنياتات زوهاب زنبره جزاوي سند حقاوي حلوا بقلطف كم زقارصو بمقلاط سدتنياتات كيس غوغو خلكل نصنح حقي نمدخامون قدما يعلمو غيرو مهلاو زويك ابناي لومي 22 حدار زينو غليصو بوزحات صومالوين بتي ننوح اوان زصلحه كينات حدحد هاجروم تدفيهم كمون بتي منغست امريكا زغبرو زنبره ناي مقبال محبراوي مدبات تسحيبهم ناب امريكا زاتو مهلاوم يفلط بزي ترامب أوصيو زلو حدش وسانة أستات 705 صومالوين بقد تخصلو تثبيت تغيرلو كونغرس أمريكا نازم مدب جزاوي مكلاخلي سدتنياتات أبشحن 990 أتاتيو إذا مدب زدما سدتنياتات نابتن بتفتراوي حدقاتات سيفيلاوي قجت ويكالي حدقن يخونتا زساقيا هاقرات نخيط الرزو زخل كل مخانو يفلت اتمدب بصحفي هاجراوي دحنا زوها بوينو كم أدلاين نتوخا أب نفس وكف 18 أوارح زناواحيو مينيسوتا ما أخل نتفتات متلالن زي حقاوي مسقار جنزبن مخانا سعيبو نابتو سنة 5 بصحة بريزيدنت ترامب قليتو جوجلتات صومالن هزب تعباي كفل جزئات يشبرلو بليونات دولارات دما زاقيت افيلو نابتو زمصلو بوتا يملسو خبل ترامب صحيفو نيرو ترامب زحلف عامتنا بوايت هاوس نمملاس غوسغواس مرجع بزكايدلو زنبر اوان انت تمريصو من محدارو ببليونات زقطرو سدتنياتات كم زسوغو قالاتي منبارو زذكريو كم اكال نايتي ترامب اتاتي وزلو ترير بوليسيتات إيميغريشن سدتنياتات نمقبال بحقاو منقد خسرحو زخلون تواليدهم زصلحو حيالو عنقصات الناترفو خخدو ابرتيعو يسرحلو أزيد ما نتوم أبتعت من محدار بايدن حلوة استوهبهم 600 الشح فنزويلاويان 500 الشح هايتياويان مسلوم زمن تليو
ምምሕዳር ትራምፕ ቅድሚ ሕጂ እውን ካብ ኩባን ሶርያን ካልኦት ሃገራትን ንዝመፁ ስደተኛታት ዝወሃብ ዝነበረ ሓለዋ ክድርት ፈቲኑ ነይሩ እዩ ክቡራት ተኸታተልትና ነዚ ሰዓት ዘደለናልኩም ዜናታት ኣብዚ ንዛዝም ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ሰሰናዩ ንምነየልኩም